يما شحال من خطره قلت لك المرة الجاية دقيقة قبل ما تدخلي، او ما تفهميش راسك يابس. خد بالك على روحك وليدي. يما تدخلي للدار مانيش دراري انا، ما تعاملينيش هكذا يما، déjà الجيران يشوفوا فيك تدخلي. الو oui وليدي، وراك حناني؟ راك طولت. واش دخلك فيا طولت ولا ما طولتش؟ مانيش دراري انا يما، راني انسان كبير. او غير تليفوني يصوني في وسط صحابي، راني bébé انا يما تمسخري بيا، كل ما نخرج تبقاي تحوسي عليا تعيطي وراك وراك وراك. او مركتيها بزاف يما، يرحم والديك مش تعيطي لي كي نكون برا مع صحابي، فهمتي؟ او امين والله غير ربي يغفر لك خويا، عليك تعرش لها لا. شوف الله يبارك، انني كبير عليك، شو راني شحال ضاربك، راني ندور في الثلاثينات ومازال لي نخرج برا، مازال تعيط لي في التليفون وتقسي عليا وين راك وين رحت وين دخلت، علاه ما دخلتش للدار retard، تعشيت ما تعشيتش، مازال هكذا. شو شريكي يماك يماك، ود ما تكبر تبقى تشوف فيك صغير. يا خو ما تقعدش، راني صغير انا، تبقى تعيط لي كل دقيقة وراك واش درت واش عملت، بزاف مرقتها. ويا عمري ماما انا توحشتك. ومن بعد نعاود لكم بعد صح. يما شحال من خطره قلت لك المرة الجاية دقيقة قبل ما تدخلي، او ما تفهميش راسك يابس. اوف مرقتيها. شوف مهما كبر الانسان عند الام يبقى طفل، عند الام يبقى طفل، والله لو كان عمره 50 سنة عند الام. أوه. الله يخلي لنا ويخلي لكم ان شاء الله تعالى.